سلام بنات، لاباس عليكم؟ كي بقيتوا شويه؟ نتمنى من كل قلبي تكونوا بالف الف خير. انا اسماء واسم القناة ديالي cuisine اسماء المشاشتي. جيت هذا النهار ن partager معكم سفنج الشهير بالماء، كيجي رائع. خصكم تتبعوا المقادير مضبوطة باش كيصدق لكم هذا السفنج، وراه ما كيهش الزيت بزاف ابدا، كيجي بنين في المذاق وغزال. وكيف قلت لكم ما كيهش الزيت. هانتوما شوفوا السفنجه غزاله، ونتمنى تجربوا هاد السفنجات هادو. نخليكم مع المقادير. اول حاجة البنات، عندي زلافه كبيرة ديال الطحين ديال الدقيق الابيض الفورس، غادي نزيد معاها معلقه ديال السكر صغيرة، غنزيد معاها واحد القبيصه ديال الملحة، وغنزيد معاها خميره الفورية معلقه كبيرة كيف ما كتشوفوا في الصور. نتمنى يكون la vidéo واضح. كنزيدو على هادشي مية دافيه وكنخليوه يتعلك مزيان مزيان. انا نعلكو بالعجانه، وإلا ما كانش عندكم العجانه بامكان لكم كديروا كتفزكوه غير ريوس صبعانكم بالماء وكتبقاو كضربوه فيه. خصو يجي خفيف بحال العجينة ديال الملاوي او المسمن. صافي كندير هنا الماء دافي وغادي نديرو يتدلك كيف ما كتشوفوا، هيتدلك مزيان. وساعة ساعة غادي نزيدو الماء. كيف قلت لكم البنات خصو تجي العجينة ديال المسمن. صافي وكنزيد في السرعة ديال العجانه ديالي كيف كيبان لكم. هانتوما شوفوا كي كتجي العجينة ديالي، دهنت يدي هكا بالزيت باش تشوفوا باش ما تلصقليش. هنستعن بالزيت وهادي ندير كويرات صغارين. انا بغيت سفنجات هكا كويرات صغارين. تبعوا هاد الطريقة هيصدق لكم السفنج غزال وما تبقاوش تعكزوا عليه، هتبقاو ديما تنوضوا ديروه لوليداتكم. انا كيف ما كتشوفوا العشية هادي درتو لوليداتي ال goûter. هانتوما شوفوا الكويرات القياس اللي درت. صافي هادي نكمل حتى نكمل الكمية اللي عندي كاملة. هاد الكويرات ديروهم بحجم واحد كاملين. من بعد ما قديت الكويرات ديالي غادي نغطيهم بلاستيك غذائي ونخليهم حتى يخمروا. من بعد ما خمروا درت الماء، خصو يكون غليان مزيان، ومقله فيها الماء ومقله فيها الزيت، والزيت حتى هي خاصها تكون سخونة كيف ما كيبان لكم في الفيديو. من بعد هنقبض الكويره ديالي بطبيعة الحال نكون دهنه يدي بالزيت وهندير فيها ثقب في الوسط. صافي وهادي نديرها في الماء. انا عندي هكا المقله صغيرة، الا كانت عندكم مقلة كبيرة تكون قدها قد هذيك ديال الزيت ديروا 3 لا بغيتو 4 على حسب الكبر ديال المقيله ديالكم. تتشوفوا هكا السفنجه تنفخات لنا في الماء، عاد شوفوا كي تنفخات في الماء. دابا هادي نهزها، خصنا ضروري نمسحوا القاع ديال داك الشبكة هذيك بكلينكس ولا بمنديل، وهادي نديروها في الزيت. شوفوا راه كتجي غزاله، عرفتي ماشي كانك دابا كنسجل الصوت وتشهيتو. عاوتاني هادي نقدم معكم واحدة اخرى. ضروري خصكم هذيك اللي في الماء خصها تتنفخ عاد هزوها وديروها في الزيت. شوفوا كي دهبات وتحمرات. وغادي نستمر انا على هاد الطريقة هذه حتى نكمل الكمية اللي عندي كامله. من بعد ما وجدنا السفنج ديالنا، شوفوا كي محمر غزال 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 بزاف. صدقوني راه كيجي بنين بنين بزاف. نتمنى هاد السفنجات ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم، راه ما كيجيوش شاربين الزيت كاع ابدا ابدا. واللي كيشوف la vidéo ديالي اول مرة وعجباتو القناة ديالي يدخل يتابونا معايا او يعمل الاشتراك ويبرك على الجرس باش يوصلوا كل جديد. وما تنساوش البنات اللايكات ديالكم، اللايكات. البنات، جيت نذكركم هنا بالمسابقه. كيف ما كتشوفوا الكادويات راهم زوينين بزاف، وكنطلب منكم تدخلوا تشاركوا مع داك جوج بنات اللي حاطه في صندوق الوصف، سمحوا لي. بالنسبة المشاركه، الفيديو اللي فيه المشاركة ان شاء الله غادي نحطها لكم في اول تعليق. دخلوا شاركوا مع البنات وخليوا لهم تعاليق راكم جايين من طرف ديالي. بالنسبة للبنات اللي شاركوا déjà، بلا ما يبقاو يخليو التعاليق باش النهار اللي غادي نديروا السحب ما يبقاوش يطلعوا لنا نفس البنات. واللي كيشوف هاد la vidéo هذا اول مرة حتى انا يدخل ويتابونا عندي ويخلي لي تعليق بانه شارك في المسابقه.